عليكم البنات؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة يا ربي، ويكون نهاركم مبروك وساعة سعيدة ان شاء الله باش تشوفوا هذا الفيديو. تكون ايامنا وايامكم كلها افراح وسعادة وذكر الله والتقرب الى الله ان شاء الله، حنا وليداتكم ووليداتنا والمسلمين جميعا ان شاء الله. اليوم غنتقاسم معكم بيتزا وفشكل اخر، ولكن عطيوها الوقت البنات باش تطلع ان شاء الله زوينة وكما حبوها وكحبيتوها نتوما وليداتكم. عندي الفرص هنايا على حسب الافراد وعلى حسب شحال خصك ديري. وعندي هنا الفينو، عندي هنا الزعتر البنات حكيتو بين يديا، والملح والخميره والزيت البلدية. البنات عطيوها للزيت البلدية مزيان، لانها الزيت العود كيخليها رطبه وزوينه وكتجي المذاق يا سلام يا سلام. نديرو شوية الماء السخون البنات لان الجو ما نعاود لكمش راه بارد. المغرب تقريبا ما شاء الله حتى هو راه بارد، وهنا في اوروبا ثاني الجو بارد. نديرو شوية هكا نوري لكم يعني كيفاش ندورة عادي، ولكن خصكم تدلكوها البنات. اللي عندها العجانه ديرها في العجانه وعطوها الدليك حتى تولي رطبه ان شاء الله، وخليوها تخمر مزيان. المهم انا غنزيد دابا الزيت المائدة، زيت العود، قلنا كما درتو الزيت كتجي واعرة. بسم الله. وعطوها الوقت البنات تخمر مزيان، وعاوتاني من طلع تخليو ليها الوقت ثاني شوية ترتاح باش تجي معكم ساهله، وحنا معكم ان شاء الله البنات. وباش نبداو ان شاء الله الفيديو ديالنا بالصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وما توفيقنا الا بالله العلي العظيم ان شاء الله. ها انتم معنا البنات، حنا خلينا العجينة ديالنا تخمرت البنات ها هي، وغادي تشوفوها ان شاء الله من غادي نتقسمها معكم. ها انتم البنات ما شاء الله كتجي بحال هكا، يا راها رطبه زوينة. شوفوا مدلوكه مزيان، غادي نقسموها ان شاء الله هكايا. ديروها ان شاء الله على 3، وها انتم معايا. هانتوما البنات انا قسمتهم على 3، وباش كن ان شاء الله غنقرصوهم وكلشي بالسميد الناعم البنات. ها هو هذا هو السميد الناعم، كيجي زوين وكيخليها كتجي حرشه وزوينه ولذيذه مقرمشه ان شاء الله. هادو هما غنغطيهم يرتاحوا مازال باش يسهلوا عندنا الطريقة ان شاء الله. البنات قبلوا لي على التصوير هذا النهار. المهم ها هي خمرات، شفتي انا خليتها ما شاء الله حتى شوف باش نخليوها في هذا ان شاء الله. نديروا لها بحال هكا بسم الله. باش يساعدنا البنات في هذا هكا. بقاو ديروا لها هكا البنات، هي راه ما شاء الله مع دابا مديره كتجابد معانا، ما تخافوش عليها، ما حيت الدلك البنات، الدلك وما ادراك ما الدلك. الله يعطينا ويعطيكم الصحة والعافية يا ربي، والمسلمين جميعا ووليداتنا. صافي هكا هذه راه تبارك الله كبيرة، انا درتهم كبارين، ايوا على حسب نتوما واش بغيتو. من طبيعة الحال غادي نشعل الفران البنات هكا 200، غنشعل الفران البنات على 280 درجه، 280 درجه، حيت الوقت البنات كيجري كيجري، الله المستعان الله المستعان. هكا هكا. دابا غادي نعمرهم نيشان البنات، حيت غنعمرها ان شاء الله معكم. هذه الاولى تشوفوها ان شاء الله. الصلصه كاين اللي عندهم صايب الصلصه، انا ما موجوداش عندي البنات الصلصه، عندي وما درتوش. شوف الشامبينيون عندي voilà. سمحوا لي البنات ندير نتقوها ان شاء الله. تقاب لينا مزيان البنات، تقووها بالفرشيط ولا بداك ديك البياده ديال التقيب، يعني بحال بحال. المهم تقووها مزيان من باش ما تنفخش بزاف. عليكم اختي، رانا درتها غير اخترت غير الفلفله، ولكن غادي ان شاء الله الاخرين ندير فيهم الشامبينيون هكا باش ما تنفخوش لينا البنات العملية هكا. وكنديروا الصلصه ديالنا، اللي عنده الصلصه من طبيعة الحال بسم الله، اللي عنده الصلصه اللي مصايبها في الدار، انا ما موجوداش عندي دابا، اكتفيت بهذه ان شاء الله هكا. اقبلي علينا. يمكن تقسموا معكم اليوميات ديال رمضان ان شاء الله، يعني في رمضان الله يبلغنا ويبلغكم شهر الغفران ان شاء الله، ويصومنا بالتمام والكمال ان شاء الله لينا ولوالدينا ووليداتنا والمسلمين جميع. يعني بنادم العبادة، عندنا شهر في العام العبادة العبادة، وتجتهدوا في العبادة، والله يعيننا ويعينكم عليها، والله يبلغنا ويبلغكم شهر رمضان ان شاء الله، شهر الغفران، والهلا يحرمنا من الطواف وفي المسجد الحرام ان شاء الله طول العمر، والهلا يحرم شي مسلم من هذاك المقام ان شاء الله يا ربي. نديرو هذه هنا حدانا. غادي نديرو ان شاء الله نديرو راه كتجي العجينة البنات قد ما رخيتو عليها وقد ما دلكتوها راه كتجي يا سلام يا سلام ما شاء الله تبارك الرحمن. قبل البنات غندير شوية ديال هذا الزعتر، كيعجبني انا الزعتر حيت من كنكون دايرة الحش كندير انايا الصلصه كنكون دايرة فيها البنات نسمها بالزعتر كتجي واعرة هكا. شوية نخلي هذه هنا. موتزاريلا البنات ديال البيتزا، كي ولا نقولوا فرماج ديال الموتزاريلا. الله يعيننا ويعينكم. او سمحوا لينا على ال retard. ايوا الله يقدرنا. نشوفوها شوية باش كتجينا معلكه هكا. وسمحوا لنا المحمات، يسمحوا لنا الاخوة الاخوات. ايوا عاي كنقاسم معكم الطريقة ديال البيتزا، فيها طرق بزاف البنات. انايا باقا ندير معكم ان شاء الله لا قدرني الله دوك الصغيورين باش تخليهم في المجمد، اللي بغى يدير هذوك الصغيورين على حساب الوليدات. كنديروا شوية الفلفل هنايا اخضر، صافي، وكنديروا الحمر. كنقول لك كنشعلو مشعلين هذا ولطونا البنات. سمحوا لي غادي نوجدو، غادي نقطع ونرجع معكم باش ما يجيكمش الفيديو طويل. غنجبد الطون. انتم البنات الطون كيبقى بحال هذا الحجم هكا، تخليوه باين شوية، راه زوين الزيت ديالو، حيت هذا الزيت ديال هذا ديال الزيت البنات، زيت العود تجي زوينة ديال الزيت. ها هي هذا هو. وكتخليو حتى الطاوه البنات كتسخن باش كطيب معكم مزيان ان شاء الله. هانتوما على هذا الشكل. دابا هانتوما البنات غادي نزيد واحد شوية الزعتر من الفوقي وصافي للتنسيم. ها هو حين درنا في سميتو. ها البنات واللي بغى يدير الحار، انا مبغيتش نقيس يدي بلاتي حيت كاين الحار غادي نسيتو انا، نديرو معكم. ها هو هاد الفلفلات كتجي الفلفله الحارة معها، يا سلام. هانتوما اللي عشاق الحار، هذه راه فلفله حارة البنات. المهم نزيدو باش كلشي ياكل، كلشي اللي ما كياكلش ياكل الحار. المهم هي هذه. غادي نخرج دابا اللاطه من الفران ونجي نقسم معكم عاوتاني الباقي. المهم هي هذه في اللاطه ديالنا، حنا ندخلوه ان شاء الله الفران. البنات ها هي البيتزا ديالنا خرجت من الفران، يا سلام. شوفي ما شاء الله ما شهيتكم البنات. انا غادي نقدر، المهم غادي نشد قبلوا على خصكم. المهم غنقطع لكم واحد الطريف ان شاء الله. كتجي البنات ما شاء الله تبارك الرحمن. غادي نقطعها هنا باش نسب كيفاش نهزها. ما كاينش المساعدة، كاين الله سبحانه وتعالى هو المساعد. شوفوا يا سلام البنات، هانتوما شوفوا هانتوما ما شاء الله كتجي. شو هي سلام خاوية من الداخل. شوف العجينة ومن بعد لكم باش تبان شوية على حسب الضوء، كتجي واعرة واعرة البنات. مشاهيتكم، ونتمنى ان شاء الله دعموني باللايك واشتراك، وسمحوا لنا الاخوان والاخوات والمحمات باش هيناكم. هانتوما يا البنات شوفوا ما شاء الله، هانتوما كي كتجي العجينة خاوية وكتجي محمرة وطايبه من الفوق ومن التحت البنات. ما كاينش اللي يعاونني باش نوريكم من التحت. المهم راه هي العجينة كتبان لكم ما شاء الله. هانتوما ها وسمحوا لنا الاخوان والاخوات اللي كيتوحموا، جزاكم الله خيرا. اللي دخل عندنا جديد ودار الاشتراك جزاه الله خيرا، واللي باقي نتمنوا تدعمونا باللايك وما تبخلوش علينا، والله يجعلنا ويجعلكم من الفردوس الاعلى ان شاء الله في الجنة. يا الله الى فيديو قادم ان شاء الله.